كيف رسمتيني اليوم؟ ايه؟ كيف رسمتيني؟ عادي. كيف؟ عادي هيك نعمل دائرة. ايش هاي الدائرة؟ وجهك، وجهك. وجهي انا دائرة؟ في أيوة. دائرة وفي مربع بس هيك عملت دائرة وعيونك، وعملت لك ارفع راسك شوي. تمك، وعملت لك انفك، وبعدين عملت لك جسمك، وعملت الجرافة، وعملت البدلة. طيب وعملت ليش جرافة؟ هيك عشان تكون عريس. شوي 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 شوي. عشان اكون ايش؟ عريس. طب ليش عريس يعني؟ بدك هيك. يعني بدك يعني اكون عريس؟ اه. طيب. ولبستك البدلة. ليش البدلة؟ هيك عشان تكون عريس. طيب. وحطيت لك ايدين ورجلين. ايدين رجلين خطوط. اي ما اعرف. اي شوي شوي. اي. وامك عملتها هيك وجهي ولها عيون بس انف وتم، فكرة ما عملت انف وتم، وهيك زي الفستان مربع مستطيل. آسف، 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 آسف. خلاص آسف، آسف، والله آسف، والله آسف، خلاص آسف. ها ولك خلاص، خلاص آسف، ما كانش قصدي، خلاص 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 خلصنا خلصنا. طيب خلص كملي، كيف رسمتي ماما؟ ولك مو معقد. خلاص مو عشان ما يعقدش. خلص ها. استني اشوف. مين معقد بشعري؟ ها خلص ها. خلص. مصطفى. حاضر حاضر. ها خلص. شايفة كيف صار مرتب؟ مصطفى. معاناة البنات في تمشيط الشعر يعني جد الله يعينهم، والله الله يعينهم، بحكي جد معاناة.